هلا ابراهيم. شوف ابراهيم، هذا الشرطة خابرنا. تعال تعال خل نشوفه. ها شو تريد؟ ابو راس الاملاح. انا وديتكم هدية بالذات التجهيز. اول شي تمن ماكو، لا تمن هدي، لا تمن عنبر، ولا تمن مشخاط، ولا شاي ولا شكر ولا زيت. ها اول بارود طابخ تشريب. ايه شو تقول؟ شو تقول نتعشى ولا هذه؟ لا انا اريد عشاء ما بابا. شوف حتى الماء محظور عليكم، تش نشرب نهر دجلة، حتى نهر دجلة والزبالة والمطاعم محظورة عليكم. يلا من يلا براكتكم، يلا مشينا مشينا تعال. لك موجود ابو على السريع، هو ضمها ببيتي وديت عليه علاوي، انا دليت بيتي، مشينا لبيتي. ولك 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 لا تدعمنا، ما بينا حيل فصل. معودي على الفصل طايرين، هي كل 10 ملايين تبع قلبي ويستفاد فيك سايبر 5 ملايين. مو انا معود بحال 5 ملايين. ولك حتى الماء، ولك عطشان ما شربه. هو جنبه في الماء ما فايت فرعنا. والله مرة حسين علو والماء ما فايت. مشينا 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 على السريع على السريع، خلنا نروح ليه نروق الوجبة. لك بابا شوف هذا بنت عمي، نرجع لها. والله نرجع لها. تعال تعال، لا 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 خلنا نرجع لها ابراهيم، نرجع لها. لا لا والله والله خلنا نرجع لها. يلا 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 خلنا نرجع، يلا معود. احنا بس اثنين ما ندبر، احنا طاي ما ندبر. اقول لك تعال تعال. عيد نروح. تعال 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 تعال. ايه تعالي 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 تعال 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 تعال. اقول لك انت بيت عم ذاك الشرطي؟ باي سمعي، حضر عنينا الوجبة لمدة ما اعرف، حضر عنينا الوجبة حتى الماي قطع، حتى نهار تشرب الزبالة ما محذوفات. باي اذا ما تدرين وين بيتي الساعة اذا تخابرين ماجد ابو التتان يمحيك عن الوجود. لا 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 والله ولا راحت لك بيت وين الجبل؟ تروح الجبل تروح تطفر وتطلع، تطلع تجي من الجسر والنوبة. ايه نوبة تروح بيت بيت تيك شايفة بيت الخشب. بيت الخشب دليته دليته ماجد ابو التتان. وين وين دليته؟ اسرع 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 اسرع. سيارته مو مات عليوي، السلف عليوي. بعدين انطيها جبار. ابراهيم يلا يلا ذاك خميس خميس. هسه اقول لك يلا يلا يلا. اوقف نفوت منه ونروح له. هاي هذا البيوت إن طلاب يطلبون. ولا يلا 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 مشينا مشينا. تنحكي ما نريد ابو التتن. اسكت. قلت لك ابراهيم اكثر اشخاص تهموا بهالحياة. اول واحد لا عدد لي اي واحد، حسين جيمنج وعليو. انت شنو؟ انا من اقول لك انا هسه من انا وياك اجينا جيت طبيت هذا المركز، قلت خلنا نروح لي قبل لا تنزل، من قلت الوجبة اليوم؟ لا، ابو الحصة ما اعطاني، عنده يقول ما عندي، ما اعطيك. امر، قلت له امر تشاولك، قلت له امر تشاولك، رحنا المرجوع. شنو قال؟ بس الجو حارمين علينا. قلت له يا ما، قال روح روح للمركز وانت تفتح. شو جيت للمركز ذبيت لك كرة تاكسي، ساعد لفة وصلني. قلت له ليش الوجبة والماي محظورات وهاي؟ قال والله هذا الشرطي خبيث، قال عود جيت اروح لعودة. قلت له بسلاح، قلت له هاي معود مو كل شي ينحل بالدفق. قلت له عوف الدفق، قلت له عوف. قلت له لا، هسه اروح، انا اعرف شلون اتفاهم وياه، اذا ما عرفت شفتك وطبيت استحيت بعد. لا ابراهيم، انا هم جيت ارجع، شفتك وانت شفتني مستعجل اثنينات نفس الشيء. شوف نطب هسه، تا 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 تا، اوقف اوقف اوقف، نطب هسه، توقف لي هنا وانا اطب اجيب لك الوجبه واجي، احرس لي. يلا يلا، هاي اخير وجبه، اي هاي اخير وجبه، نحطها بالصندوق واطلع. ما ماجد، ما حبيبي، حطيت الوجبات؟ اي حطيت. اقول لك وين الزيادة والشكر والمي؟ كل شي جبت لك. جيت قلت هاي بنت عمي ترى غدارة، غداني ترى هاي. شفت هذا بالأحمر قاعد اسمه حسين، هو دلعني عليه. قلت له عود خابرته، قلت له حجي، قلت له اي شي يصير هذا بالاحمر قاعد يحميته. قلت له اي شي، قلت له بس راقب له، هو هسه قاعد يقول الساعة ظل بعض هسه ما اوقف. هاي التليفون دق. حسين او ابراهيم، يقول لك ابراهيم حبيبي، هاي خابرات واحد، خابرات عمها، صدق والله والله هسه هو جاي يدك ويلي. شوفوا هسه هو وين؟ عبر الجسر، عبره؟ ايه قال هسه راح اطب لهم. هاك ماجد احكي وياه. اوه سيون، ماجد ابو التتان، هلا حبيبي، شو السالفة؟ بابا شوف انت وابراهيم قبل شردوا، لان هذا طبقكم. هلا بي هلا بي. بابا ترى بعدنا هنا بالمطعم وهي هم متخنزر علي. جاينك جاينك، اقول لك انت عندك رقم سعد لفه؟ لا والله ولا عندي. يلا يلا هسه جايك. مو قلت لك ابراهيم هاي فتانه، وانت ما تاخذ حكي. بعدين هيك هذا حكي، ها طريق مختصر. اقول لك وين هسه؟ هاي اكو سموم تنزلك ماكو، اي وعبر ارجع للبيت. هاي ارجع للبيت، ما خبرتك، طلعت مسدس، هي ما طلعت مخابرة، حتى رقم بالعمى حاجبته. والله بس يلا وين روح. الله زين وقف قلبه ولا عني. اوقف خلنا نرجع خبر سعد لفة. الو سعد لفة، اهلا، وين انت؟ هنا بالمعرض. لا مش عندك من المصيبة، انا احب المصايب. تعال بس. صابونك انا ويانا ماجد عوض، جبنا لك الوجبة، جبنا الوجبة وجبنا لها، جبنا تمن مشخاط، تمن هندي، تمن عنبر، تمن بعد شاي، شكر، الطحين، كل شي جبنا. من كتفي انكسر ويدي ويشدد ظهري. تالي انت مصيبة، انت من تجينا من نروح نكتب من جماعة صدام خطية. إذا دخلنا نرجع قبل صدام خطية. يوم ايش بيه هذا؟ عرقان قبل على جماعة صدام خطية. قل ياكو بس اثنين. وقف وقف خلينا تعال لفة، تعال لفة يا همه، يا همه، يا همه. ميت وعليوي، لا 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 يا عليوي وقيس. انت ما تكتب بس دعمني، دعمني يلا. يلا المسلمين تروح دول ما أريدك تدلني سلم البيت. وين بيتك؟ وين بيتك؟ أول شي سالفتك إبراهيم، والله موتتني انت. أنا والله ساعة ساعة لفة. ما يقول ليش ضعف. انت شنو؟ شو تختار؟ من هاي الدرجة؟ ارجع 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 ارجع. هاي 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 هاي. هذا قدام. وانا اقول هذا بيت مال سيارتنا. عرفت. يلا يلا يلا. سيارة عمي دخلنا ناخذها وخطفها. اقول لك ابراهيم هاي ما بيحكي الصوت، تدعمونك الصوت بدل هم بس اثنين. ايش بيك بابا؟ اوقف اوقف. جماعة بابا دول حرس كلهم تعال كلهم وروح. ابي ابي.